نحن لواء التوحيد قمنا بتحرير عجانة من العصابات الأسدية والارهابيين، هن الارهابيين مو نحن الارهابيين. باذن الله فتنا على الجامع وحررناه من العصابات الموجودة هون، وبعد ما فتنا على الجامع قاموا بحرق الجامع، وهي الجامع عم تحترق. تكبير!